السلام عليكم اخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في قناه جوري الصغيره. كنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابوناو معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. فيديو جديد، معلومه جديده ان شاء الله. اليوم غنهضروا على واحد شراب اللي هو واحد السيرو، اللي الاسم التجاري ديالو هو اوفون. هاد اوفون هذا واحد السيرو اللي خاص بالسعال. السعال اللي تيكون يعني مزعج. السعال اللي تكون جاف، كيف كنقولوا جاف، هي الكحبه الخاويه، او السعال الناتج عن التهاب الحلق، كيكون الحلق ملتهب، او القصبه الهوائيه. بالنسبه وداك السعال اللي تيكون مجعز ايضا، كتبقى تكحب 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 حتى كتحس بالنفس ديالك غادا تمشي عليك. بالنسبه لهاد اوفون هذا راه زوين وفعال اذا استعملتوه، خاصه هو بالنسبه للكبار، يعني للبالغين والاطفال 12 سنه وما فوق. اما اقل من 12 سنه ما يمكنش لهم انهم يستعملوه. يعني بالنسبه للبالغين الجرعه ديالهم يستعملوا اوفون من معلقه واحده الى 2 معلقات كبار، يعني بالنسبه للناس الكبار. يعني المقاسات تكون متدرجه على حسب حوالي 15 مل لكل جرعه من الدواء ديال الاوفون، وكيتم التجديد ديالها من بعد كل 6 ساعات اذا لزم الامر. ونحاولوا ما نفوتوش 4 جرعات في اليوم، ولكن هي من الاحسن الواحد بالنسبه للكبار حاولوا اننا نديروا الجرعه تكون واحده في الصباح وواحده مع الغداء وواحده مع العشاء من بعد الماكله، يعني 3 احسن. اما الاطفال اللي فوق 12 سنه فطريقه الاستعمال ديالهم كالتالي، هي يعني ياخذ اوفو من 40 الى 50 ملغ، والجرعه كتبقى هي مدرجه، يعني معلقه يعني لكل جرعه، ويتم انه كتم التجديد ديالها بعد كل ساعات اذا لزم الامر. يعني ما نفوتوش فيها حتى هي 3 الجرعات حتى هي من وراء الاكل. بالنسبه للموانع ديال الاستعمال ديال اوفون، يعني اوفو كيتمنع في الحالات الاتيه، يعني الطفل اقل من 12 عام ما يمكنش ليه انه ياخذه. بالنسبه للرضاعه بالحليب ايضا، المراه الحامل والمراه المرضعه ما يمكنش لهم ايضا يستعملوه. بالنسبه لشي ازمه او توقف التنفس او شخص فائق سرعه الاياد. ومن بعد غنهضروا على الاعراض ديال الدواء ديال اوفو. هنا غادي نقدروا نلقاو واحد الاعراض جانبيه شائعه بعد التناول ديال دواء اوفو، وهي كالتالي: الا كان شي تفاعلات حساسيه ديال الجلد، او الا كان شي امساك، او شي غثيان او تقيؤ، والنعاس ايضا، يعني شي دوخه او تثبيط الجهاز التنفسي. فهذه يعني كيف كنقولوا اعراض جانبيه ديال هذا الدواء هذا. بالنسبه لهذا الاوفون هذا راه زوين وفعال، يمكن لكم انكم تستعملوه. يعني الثمن ديالو راه في متناول الجميع، كيدير 19 درهم و60. يعني يعني كيف كنقولوا غتلقاوه قليل في بعض الصيدليات لانه قليل شويه. هذا تيموتوا عليه لا فريقه بزاف. المهم سيرو زوين فعال، يمكن لكم انكم تستعملوه. المهم الثمن ديالو كيف قلت لكم راه كان كيدير 21 درهم، راه نقصوا منه ولا كيدير 19 درهم و60. بالنسبه للسعال الجاف، اي السعال الجاف هو الكحبه الخاويه اللي تيكحب الواحد وما تيخرج حتى شي حاجه. المهم انا جيت نعرضه عليكم اليوم. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم ونال الاعجاب الجميع، وكنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابونوا معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. والى فيديو اخر ان شاء الله.